واش لي زاميغوس كي دايرين لاباس عليكم؟ اليوم في هذا الفلوق هذا غادي نديوكم تكتشفوا معنا واحد من احسن لي زوطيل في الرباط. ليتس جو. هلو لي زاميغوس كي دايرين لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير. اليوم ان شاء الله لقيتونا غنمشيو للرباط، غادي ندوزو واحد اليومين في واحد من احسن لي زوطيل في الرباط. عارضين علينا لاطور حسن، دوك غادي نمشيو غنديوكم معنا. المهم هانتوما معنا في هذا الفلوق هذا، جيسبيغ يعجبكم ويلا نشدو الطريق. سي بارتي، ليتس جو. لي زامي حنا بدلنا الطوموبيل، جو سي با واش لاحظتوها ولا لا، ولكن بدلنا لا فواتور اونفون نوي لا فواتور اللي كنا باغيين. وهو صراحه باش نفسر لكم، كنا باغيين من الاول انا سوفي هكا كبير لحقاش كنا زبال كنديروا بزاف الطريق، اي لو بلو كونفورطابل سي 4 4 بحال هادي. ولكن مالوغوزمون فاش جينا من كندا جينا مزروبين، اون سي با بخي ا لافونس، ما كانتش الطوموبيل ديسپونيبل اي تو. دوكو خدينا كليو، دوزنا بها ان موا، صراحه دازت مزيانه اي تو. دابا pour le deuxième mois inchallah enfin c'est que لقاو لينا لا فواتور اللي بغينا. دوكو on a pris c'est quoi هادي؟ سي اون كيا سبورتيج. فاش جينا من المغرب، فاش جينا في اكتوبر كندير ريفيو في لاشين ديالو. ايوا صافي هادشي اللي كاين. دابا غادي نشدو ديريكسيون غابه. اي صراحه لا روت فايت فاسيل جو بونس بهاد لا فواتور هادي. احنا كما كتشوفوا يلا وصلنا للوطيل. ترحيب صراحه زوين، رحبوا بينا مزيان، كيحمق. انا الوطيل كيبان فريمون زوين. لو تشيكين جابوا لنا حليوات كويسيرات كتشتي شين. مي لوطيل اي مانيفيك. زاميغوس هانتوما كيما شفتوا حنا دابا في لا ريسبسيون ديال لوطيل، فريمون زوينه. كاين بتي ديسباس هنايا، عجبني هاد ديسباس هنايا، ها زوين. هذا في لا ريسبسيون اللي بغى يجلس بحال هكا اون بلين اير بحال هنايا محلول. فريمون زوين بزاف. غادي نبارطاجيو معكم بزاف ديال الحوايج. نمشيو نشوفوا لا بيسين كيفاش دايره في لوطيل، نمشيو نشوفوا كلشي. الريستورون كيفاش داير، عارضين علينا. عندهم ان ريستورون ماروكان هنايا، سي لو ميور ريستورون ماروكان اللي كاين في الرباط. سو هادشي كله غادي نبارطاجيوه معكم. فريمون اكسبيريونس زوينه. سي با ان اوتيل بحال الاخرين، فريمون اتيبيك. تنجيم بوكو، اي لايك ات. سي مانيفيك. ندير لكم سي فري كو من احسن لي شومبر، والله لا من احسن لي شومبر. بعدا بون شنقول لوتيل مانيفيك كبير، كلشي سباسيو كونفورطابل سكو فو فولي، وبلدي. هادشي اللي زوين فيه سي كو بلدي. هانتوما كتشوفوا بحال هاد اللعيبات هادو هنايا، شوفوا هاد اللعيبات هادو هنايا، الزويقات، هادشي راه كله كيبين بلا اوتيل بلدي. اجيو تشوفوا. يلا نبداو بالحمام. اوكي نبداو بالحمام. هانتوما كتشوفوا هنايا فريمون زوين. شوف هاد التصاورات هادو، داكشي فينتاج، داكشي الونسيان. كاينه اون بينوار. Alors هنايا دابا لا شامبر سي ترو بو. بدا لو لي اي ميغا مانيفيك. اون بتيت كافتيير هنايا سيمباتيكو. فراسكم واحد القضيه ولا عندي مع القهوه. سي بيان. المهم هنايا انجليزي قمعه 5 شو هنايا الطبيله هادي شحال زوينه. هاد البيلات هادو بحال هكا بهاد الطريقه هادي تا هو زوين. هاد الكليسه هادي بصراحه كلشي زوين. هنايا البتي بيرو، هنا فين غيتدار المونتاج. انا غتخدم ترونكيل مرتاح. كيفيزا زوينه.
زوينه لا بيسين زوينه كتطلع على لا فيل دو واحد لي رابا. دو ترونزات كيبانوا ليا تما ها واحد الله يمشي يعرف. Bon les amis, je voulais vous dire un petit truc. D'abord, avec le Covid et tout, malheureusement, ou là c'est difficile de voyager, d'aller à l'étranger, ou là des fois même rien de quitter sa ville. Et du coup, il faut pas oublier que qu'il y a aussi le concept de le staycation. Le staycation, c'est quoi? C'est tout simplement بحال بقى انا بنت رباط ساكنه في الرباط عايشه في الرباط مثلا كنجي لان اوتيل اغابانيت ستادير ماشي بالضروره نسافر نمشي لمراكش نمشي لكادير ولا كنمشي غير لمدينتي اللي انا ساكنه فيها مي كنجلس على لوتيل اي كندير ديك ليكسبيريونس بحال راه انا خارجه اون فاكونس اي سي فريمون ان كونسيبت لي زوين واللي فريمون ولا كيديروه بزاف الناس بحال دابا في كندا انا كنت كنشوف بزاف الناس كيديروه سورتو بوندون لو كونفينمون اي تو الناس كيديروا ستيكيشن اي سورتو que هنا في المغرب ان فيت انا دو تري بوز اوتيل صديق ماشي بحال تما لي زوتيل عاديين هنايا سي فريمون دي بيزون لي زوتيل كل واحد كتلقى لونيفير ديالو في شكل كتلقى فريمون داكشي سي بو اي تو اي فريمون سي ريبوزون اي انا جو فوز انفيت ا فير باغي الناس اللي ما قدوش يسافروا ولا اللي تو سامبلومون مع الكورونا malheureusement ils peuvent pas se déplacer ولا tout simplement ils ont juste pas le temps de prendre la voiture ou d'aller se déplacer d'une autre ville vous pouvez faire un ou là 2 jours staycation في votre ville في un bel hôtel بحال دابا الناس ضربات عندكم لو طوح حسان سي مانيفيك يلا سير تيستينا نشوفو واحد زوج زين غادي لنا شي تلاوي حتى هكا في لابيسين مرتاح شوف هادشي غندير دابا غنديرو واحد الترانزيسيون لا ما غنمشيوش لابيسين دابا غنبارطو لا غادي لي انا الترانزيسيون صافي غنتيستي هاد الترانزيسيون ندير لي بتليفوني نمونتي خليها في البلوغ ديرها تليفوني باش نقدر نمونتيها لازم ديرها في الغيلز في الغيز عرفتي اش غدير اش غنديرو لا مع الطق تهبط في الماء وي سي سكو جو تي دي نايس t'avais pas compris لا جي كومبري ايوا اسكو يلا كيسمع المهم برف يلا جايز اون فو ريبرون ابري بون لي زاميغوس انا الصراحه غادي نمشي نضرب شي عويمه جو بونس في البيسين نويلا غادي تبقى هنايا عندها شي لعيبات ما يدار انا واحد العشاء زوين في لو ريستورون ديال لوتيل اللي سميتو ميزون عرب وابارامون سي لو ميور ريستورون ماروكان اللي كاين في الرباط سو انتوما معنا وليتس جو مرات الديويشه تنضربو غديوه ديز عندهم هنايا دي بات كابونا مسكين انايا دابا با مونجي مع هذا الريجيم دردري يلا سير بسم الله نقول لكم اشنو لا لانك دير ديك العضات اللي كتقول لك ديال ما ديرش لا بسم الله يلا الله شتي بدك تطلقوش C'est comment? C'est délicieux. C'est délicieux. Avec ça fait خايب ما يدير الله يهديك راه وحده اصلا كنمشي دابا لعند الطبيب راه كان في ديال ناخذ ما خديتوش ما شتينيش موتيفاسيون بيان والله العظيم ماشي زعما حيت عارفين عندنا ولا شي حاجه نقول لكم اللي كاين سي تري بون C'est mon plat préféré. C'est très bon. Et je peux vous dire que c'est trop bon. Magnificent. نتوما هنا عرفتوا ديك لاستيوس ديال اليوتيوبر نتوما هنا ورا حاط الكاميرا فهمتوني والله الصراحه الله غادي نرتاح شي شويه البارح ترينيت بصراحه فرصت شويه على راسي عندي واحد الكتف شويه فراجيل حيتاش بليسي فيه شحال من مره تنحس بيه بدا كيفيق عليا شي شويه دونك غادي نعطيوه الراحه مازال تابعنا السفر مازال تابعنا بزاف ما يدار نتلاقاو ان شاء الله في العشاء شكروا لينا الريستورون فريمون بزاف يعني طلعوا لا باغود قال لك الماكله مانيفيك لومبيونس مانيفيك
جيات وجيات نبارطاجي معكم نيت حتى نتوما هادشي. بقى ديك لاتوش المغربيه في شكل عندها طابع خاص، راه الناس كيجيو عليها من ما عرفت منين. وكنتلاقاو في الريستورون جيات وجو ديها تو طالق. لي زامي الوغ انا يلا دخلت لوطيل نحيدو لابابيت باش ندوي معاكم. فيت تري اتونسيون يا لو ديتا لي كيدو. حنا واخا كنديرو لكم في لي فلوغ ما كنديروش لابابيت مي اون ا لابابيت tout le temps et il faut faire vraiment attention, il faut prendre les choses au sérieux. C'est pas pour vous saouler parce que quand on est saoulé de la situation, ولكن faites très attention, le variant qui قتل faites très très gaffe. Sinon دخلنا لوطيل انا غادي نمشي رابيدمون غير نحط حويجاتي مي ديباربويي ليجيرمون نهبطو نتساو جيكريف لا. Sinon, j'ai fait mes séances de drainage. Franchement, ça s'est bien passé. C'est très rapidement. Et de budget, mais je dirais pour le fort qui est du coup, je vais aller le retrouver. Et on découvre le restaurant. Je crève la dalle. Et surtout que c'est blidi, c'est marocain. On va se régaler. Bon, mais elle va te faire une فاش كنا مصاحبين انا وياك ما كوزين سلوس وتنات اي في فلاصتنا ديالها كان دو غاتو كان دي تروك دي باتيسري اي تو واخا كنت جبت لك حقك. المهم ما غاديش تعقل ما كنت جبت لك حقك. كنا ديك الساعه مزيان في مراكش ونهار الصوت ناس فاش دخلنا كان باقي الكاطو داك في الكوزينه كنقول خالتي نقدر ندير المديح حقك ما بيت قلت لك قبيله مشيت للكوزينه غادي نتفكرها كتبغى تعاودها لك. قلت لي فين هو المديح علاش ما جاش باش تعطيني حقي. قالت لي بقيت كنتفكرك فاش بقيتي كتقولي لنا خالتي كان صافي نقدر نهز كنقول لك والصراحه ديما الا ما نسيتيش صراحه فين ما مشات كنجيب ليها معاها حقي زعما الصراحه ما ديما تسكت معايا. بغيت نيكوس نتلاقاو دابا في الريستورون تحت كما قلت لكم جا اون افي ات باش نكتشفوا لاكارت ديالهم والريستورون كيفاش دايره لومبيونس بالليل وداكشي. Qu'est-ce que tu vas commander? écoute frérot اش غنقول لكم غادي ناكلوا دابا غادي ناكلوا واحد البريوات كونسيونا هنا عندهم. قالت لنا سلمى خذوا البريوات. غادي ناخذوا دوك لي سالاد. لو شوا ديال لي سالاد فين كيكون فيهم داك كارول المهم داكشي. Ouais, كيكون اون فاريتي دو سالاد بنوريوكم. يجيو بالنسبه للعشاء صراحه عندهم ماشي غير لو شوا عندهم فريمون بوكو دو شوا. انا جو بونس غناخذ دواره رباطيه باسكو فريمون هادي شهيوه دوشي شهيوه. بغيتي نتايا مشوي دانيو هاد الشوا بزاف. انا جو بونس غناخذ شوف شو لي سبيسياليتي تريد الهرقمه والدواره. انايا دابا جو سوي اونتر لي تخوا هادو. واش كتعرفي تلعبي البيانو؟ شويه. لا كنتي مخبيه عليا هاد لو طالون. نضرب لك and I was running far away. لا وانتي اش كديري؟ لي زامي انا الصراحه ما كنعرفش هاد السيده هادي. بون نوي.
الله بليس يفي بو يفي فري. راهي لا بيسين تماك كليسه هنايا ناضيه فريمون زوينه. بغيتي تشيلي هنا شي شويه تقدر تجيب البيسي. صراحه بالي غندير المونتاج انا هنايا. جوبونس غدا غادي نمونتي هاد الفلوغات اللي كتشوفوا غنمونتيه هنايا. دونك الا شفتوا هاد الفلوغ عرفوا بلي تمونطا هكا اون بلين اير في جو زوين. دونك ان شاء الله نورمالمون غادي يطلع زوين. لي زاميغوس صباح الخير. هذا النهار الثاني فقت شويه معطل الصراحه. زدت على الفطور هبطت ما لقيتوش. انا كومونديت لي الفطور في الروم سيرفيس. الصراحه كومونديتو عندهم واحد الفطور ماروكان ناضي مرو. الوغ هانتوما فيه خديت البيض والخليع. هادي جوبونس الحريره. هنا جوبونس كاين المسمن والحرشه. المهم دابا نعريو هادشي ما عندناش كنديرو. كاينه مسمنه معمره مسمنه عاديه والبغرير. هادي الحريره ما بغيتش نعريها دابا باش ما تبردش ليا. كاينه سيدي التميرات الشباكيه خبيز بالزيتون خبيز بليغرين زيت العود اتاي زيت اورانج العسل زبيده ريحه وكمون راكم عارفين. الله يلا سيدي الفطير بوريا بالصحه. les amis, كاين صباح ديال الماء. J'espère que vous allez bien. On se retrouve le lendemain, toujours à l'hôtel. لكن on profite. هذا مهدي. مهدي, say hi to the vlog. Say hi to the vlog. شوفوا هادشي شحال غزال, c'est magnifique. D'abord on profite un peu de la piscine, بعد كيولو نتغداو. Et après, journée spa, ou l'après-midi spa, on va en profiter. J'espère que la vidéo vous plaît toujours. Et n'hésitez surtout pas à nous laisser un petit like en cours de route. Et le spa. C'était génial, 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 génial. قول لي كيفاش. وانا اش غنقول لكم كان عندي واحد الكتف مبلوكي تبدي بلوكا. لا دي بلوكا. C'était très très bien avec le tchimhim. C'était top. داروا لي gommage, داروا لي enveloppement. C'était génial franchement. D'ailleurs الناس ديال الرباط راه زعما ماشي بالضروره تكونوا ريزيدون د لوتيل باش تجيو لو سبا. لانه محمم زوين ولي بري فريمون انتيريور. بسم الله على بركة الله. أبو سونتو. C'est bon. والله سي بون. لا franchement ils ont de la bonne pâtisserie. كلشي كان بنين صراحة. من طق حتى السلام عليكم comme on dit. و c'est agréable, c'est devant la piscine, devant le jardin d'Alou. صراحة دوزنا أحسن séjour. Mais malheureusement خصنا نمشيو اليوم. Parce que j'ai un imprévu. écoute c'est pas grave hein. العود للزينة. انت كتسالينا تي تايم. En principe كان خاصنا نمشيو حتى لدوما كنا نفيقوا على خاطرنا نبغيو نمشيو. Mais malheureusement on a eu un petit imprévu familial. دابا تشوفوا في le prochain vlog qu'on va tout partager avec vous ان شاء الله. تسناو الفلوق اللي مورا هذا. غيكون زوين داكشي تاع مغربي اللي تعجبكم. فلوق ناضي غيكون ناضي ان شاء الله. ناضي مروكي. On aurait aimé نزيدو نقصو اكثر شويه pour profiter un peu plus. Mais ان شاء الله مازال نرجعو parce que c'est vraiment une destination qu'on a adoré. C'est un hôtel qu'on a adoré. لا من هو كيفاش داير لا من les prestations لا من الناس اللي tout simplement خدامين هنا ils sont adorables. Et du coup for sure غنرجعو, n'est-ce pas؟ اسمحوا لي كنت مشيت سهيت مع الافكار ديالي. وي غادي نرجعو حيت الصراحه عجبنا الحال زوين. لوطيل مانيفيك كلشي فيه زوين صراحه الله. يعني لي سومبر زوينين الماكله زوين الماكله زوينه لي تريك كون بو فير لا سيكوريتي. بيان سور هذا اوتيل ما تمشيش ليه الا ما كانش سيكوريزي ما تمشيش ليه كاع. مي صراحه وي انجويد زعما اور تايم سيتي كور.
ان شاء الله بالمعاوده. Exactement. Et d'ailleurs, pour les le Covid et tous les souvenirs sur Instagram, vous pouvez venir sans souci parce que l'hôtel, ils ont obtenu un label de safety. Donc c'est le Welcome Safely. C'est un label qui s'attend en fait les hôtels ou là les organismes. Ils respectent les mesures sanitaires. Et du coup, pour tout ce qui est Covid, ne vous inquiétez surtout pas. Voilà, elle me dit au pays des merveilles. Oui, les amis, on va vous laisser. Inch'Allah, tout à l'heure, on vous reprend parce que je suis dans la route. Ouais, on se capte après les amigos, on se capte après. Bisous.